السلام عليكم. بلاتي بلاتي، اي واحد بغى يخدم على راسو يتصنت لهذا الفيديو هذا حتى الاخر. خوتي وخواتاتي، اللي بغى يخدم على راسو، راه انا كنلاحظ بان الناس ما بغاش تخدم على راسها، راه اكثرية ولاو كيتصلوا بيا غير العيالات على حساب الخدمة. الله يجزيكم بخير. الرجال اللي بغى يخدم على راسو يتصنت لهذا الفيديو ويبارطاجي هذا الفيديو هذا اكثر ما كتصوروا. عندي لكم في الاخر ديال الفيديو واحد المفاجاة كبيرة دارتها الشركة ديال الضيعة الفلاحية اللي كاينه في النواحي ديال الداخلة، اللي كاينه يعني جوج شركات، وحده دايرة 94 درهم والشركة الثانية دايرة 104 درهم. الانسان اللي بغى يخدم على راسو يتصنت مزيان لهذا الفيديو هذا، حيت هذا الفيديو هذا شحال من واحد كيتسنى، شحال من واحد كان كيسولني وقاش اخويا غيدار transport، راه حنا ما عندناش باش نجيو من الداخل حتى للداخله، راه ما عندنا حتى ريال، المادة ما كايناش، راه كنتسلفوا باش كنمشيو يعني كنجيو للداخله. يعني الله يجازيك بخير، فوقاش غادي يكون transport؟ اليوم جيت لعندكم وبغيت نقول لكم يعني transport راه دار، يعني فين ما كنتي انت في المغرب، اي واحد بغى يخدم على راسو فين ما كنتي انت في المغرب، يا من طنجه للبويره، transport الكار فين ما كنتي انت في المغرب، transport الكار على حساب الشركة. الشركة دايرة سيدي transport الكار، ما تخلص حتى شي حاجة، ما تخلص حتى ريال، transport الكار على حساب الشركة، تجي حتى لمدينة الداخلة وتجي حتى الفيرما فين كاينه يعني العمل ديال مطيشه ال cerise. ومرحبا بكم والف مرحبا. المفاجاة اللي بغيت نوصل لكم نخليوها حتى الاخر ان شاء الله، باش اننا نزيدوا نعطيكم ان شاء الله يعني بعض المعلومات، باش بنادم، حقاش بنادم سولني بزاف، يعني راه انا ما نقدرش نجاوب هاد الناس كلهم، انا كنختصر في فيديوهات باش الناس توصلهم يعني هاد المعلومات، وان شاء الله يعني انسان يكمل الفيديو حتى الاخر باش انه يعرف المعلومات ديال هاد الضيعة الفلاحية اللي كاينه في النواحي ديال الداخلة. اول حاجة بغيت نبدا ب la CNSS. la CNSS كتخلص على وليداتك، يعني كتخلص من الكنزه للكنزه، من 15 يوم ل 15 يوم. عندك اسيدي من السيمانة للسيمانه عندك ال repos ديالك، عندك اسيدي عندك السوايع هاد الساعة، يعني كاينين السوايع باش انك تخدم على راسك، كاينين السوايع يعني فوق هذيك 104 درهم، كاينين السوايع يعني باش انك يعني كتعاون شي شوية مع الوقت وهذا، والانسان الله يسهل عليه. يعني حنا كننصحوا بنادم، يعني ماشي نقول لك اجي ومرحبا بك وهذا ونقول لك دفن راسك، لا، خدم على راسك، جمع شوية، جمع شي بركة، حاول دير شي مشاريع على قد الحال، نقطة بنقطة كيحمل الواد. لهذا خوتي وخواتاتي، المهم فين ما كنتي كما قلت لك انت في المغرب بغيتي تخدم على راسك، اجي مرحبا بك والف مرحبا. تواصل معنا على هذا الرقم اللي غنخلي لكم هنايا، تواصلوا معنا اخوتي وخواتاتي باش ان شاء الله اننا نجيبوكم من الداخلة فابور فين ما كنتي انت في المغرب، من طنجه للقويره، يا وجده، يا خنيفره، يا بني ملال، يا يعني من مدن، فين ما كنتي انت في المغرب. المعلومات اللي بغيت نزيد ناكد عليها الله يجازيكم بخير، هو la carte nationale ديالك انها تكون من فوق 18 سنة، قل من 18 سنة غير بنهار راه ما كتقبلش في الشركة. واللي بغى يخدم على راسو يدوز عندي على هذا الرقم اللي خليت لكم في الشاشة، دخلوا عندي الواتساب، صوروا لي la carte ديالكم من جوج جهات، والنمره ديال التليفون تكون يعني فيها l'appel باش نتواصلوا معكم، باش اننا نقطعوا لكم ان شاء الله يعني الورقة اللي غتجيبكم من المدينة ديالكم حتى المدينة الداخلة. المفاجاة الكبيرة ديال هذه الشركة هذه هي دايرة ال prime ديال 1500 درهم. هذه 1500 درهم غير ملي كتجي، يعني انت كتجي للداخله كتسكن في هذه الضيعة الفلاحية وكتخدم فيها، وانك كتبقى فيها حتى من مورا العيد بشهر ونص، كدوز لك ال virement ديال 1500 درهم يعني فابور. ويعني هاد 1500 درهم راه الشركة اللي دايرها، يعني الله يسهل على امه محمد، يعني العمل راه كاين موجود، اي واحد قال لك ما كاينش الخدمة راه كاينه الخدمة موجودة، غير الانسان كنحس به بلا ما بغاش يخدم على راسو، بحال اللي بحال اللي ولا معكاز في هذا الوقت هذه. يعني اكثرية كيهضروا معايا النساء بزاف، كيهضروا معايا العيالات، خويا واش كاين شي خدمة، خويا واش، وكاين بعض النساء كتهضر معايا كتقول لي راجلي راه بغيتو يخدم، علاش داك الراجل ما يهضرش معايا انا direct وندبروا له على خدمة وندبروا له على بزاف ديال الحوايج. هذا message للرجال، اي واحد بغى يخدم على راسو كما قلت لك فين ما كنتي انت في المغرب، transport الكار على حساب الشركة. تحياتي لكم والتقدير. من قلب مدينة الداخلة وادي الذهب. تحياتي لكم إخواني أخواتي.